العياشي، هذا الفيديو هذا اللي درتوه يا المدلولين، كل ما تحبوا تضربوا الجزائر بعفسها ولا تبالكم قستوا الجزائر بقرام، تخرجوا منها مدلولين، تخرجوا منها مدلولين. خاوتي سمعوني مليح ووصلوه لي للعياشي. شاهد مغترب جزائري مقيم بفرنسا يوجه رسالة قوية للمغرب الذي قام بإهانة العلم الجزائري، ولكل من يقول كلنا الجزائر، وللجزائريين المقيمين بأوروبا ولم يردوا على المغربي الذي قام بإهانة العلم الجزائري. العياشي، اسهل حاجة نديرها اني نروح نجيب لك علام بلادك، ولا انت جبت فيه متر، انا نجيب لك فيه 10 مترات وندير لك فيه plus واش درت، وندير لك فيه plus واش درت. بصح حنا الجزائريين ما نخدموش الخدمة تاع الدر وتاع ما نديروش ولا ما نخدموش الخدمة تاع اللي ماشي رجال. حنا الجزائريين كل ما تحب تضربنا ولا تبان لك باللي قسنا، تخرج منها مدلول، تخرج منها مدلول ويا المدلول. وكبيركم كبيركم الذي علمكم السحر واللي جاي عندي يحشي لي ويقول لي هذه هي دي امدها، انا نقول لك سمعني مليح وخاوتي وصلوها له، يا دوكا هذيك اقفل بها غير باب الكوري، اقفل بها باب الكوري، الهوايش يدور. اقفل باب الكوري وشوفوا خاوتي الهوايش راهي تدور. والناس اللي السمانه وهي تتهايط عندنا هنايا وتبكي وكلنا جابر وكلنا خلينا لكم l'occasion، كي حنايا ماناش وطنيين وحنايا مبيوعين للنظام، هاي خلينا لكم l'occasion، هاي l'occasion، وخرجوا قولوا كلنا الجزائر. وجماعة الأخرار والناس اللي عايشة في أوروبا، هاي l'occasion، ولا نتوما l'occasion les vacances في المروك السمانة اللي فاتت. ولا سمعوني مليح خاوتي، تبقى الأسود أسودا وتبقى الكلاب كلاب. عاشت الجزائر، عاشت بلادي، يحيى علم بلادي ويحيى علم بلادي ويحيى علم بلادي، يحيى الجيش الوطني الشعبي ويحيى المخابرات. والعياشي كل ما دير عفسه باه تضرب الجزائر تخرج منها مدلول، وهذه خدمة والدل. خاوتي وصلوا له هذا الفيديو maximum. تحيا الجزائر ويا العياشي ويا المدلول. سلام.